بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم طارق زيدان ودرس جديد في دروس الكمبيوتر والإنترنت. أوقات كتيرة جدا لما تيجي تنزل أي تفعيل أو اكتيفيشن لأي برنامج من على الإنترنت للجهاز الكمبيوتر بتاعك بتحصل لك مشاكل أو بتقابلك بعض المشاكل اللي بتمنع تنزيل البرنامج ده. النهاردة إن شاء الله هتكلم على الأسباب وإزاي نحل المشاكل ديت في أبسط طرق. طبعا من ضمن الرسائل أو المشاكل اللي بتواجهنا رسالة زي دي كده، تيجي تنزل الاكتيفيشن فبتظهر لك تحت كده رسالة في المتصفح يقول لك فيلد فيروس ديتكتد. دي طبعا بتظهر مع الملفات التفعيل بس ما تظهرش مع البرامج. طيب نحلها ازاي؟ هنحلها في خطوتين. الخطوه الاولى هي انك تقفل برنامج التفعيل اللي موجود على جهازك. لو انت بتستخدم ويندوز 7 او ويندوز 10 وعندك برنامج تفعيل فانت بتيجي هنا تحت كده، المفروض برنامج التفعيل هتلاقيه ظاهر هنا تحت او ظاهر لك في الشاشه دي. هتيجي عليه كليك يمين وتوقفه باي طريقه، سواء كان كاسبر بقى، افيرا، افوست، او اي برنامج تفعيل. كليك يمين عليه وتشوف الاوبشن اللي بيوقف برنامج التفعيل ده. طيب ده لو كان عندك برنامج تفعيل. طب لو ما عندكش برنامج تفعيل وانت بتستخدم ويندوز 7، لو بتستخدم ويندوز 7 وما عندكش برنامج تفعيل فانت هتروح للخطوه الثانيه اللي هشرحها بعد شويه. اما لو ما عندكش برنامج تفعيل وبتستخدم ويندوز 10 فانت محتاج تيجي على ويندوز ديفندر، بتلاقيه هنا اهو، دي الايقونه بتاعته، او بتيجي هنا في السيرش تكتب ديفندر، بتجيلك كده ويندوز ديفندر سيتنجز، دوس عليها وبتيجي هنا في فيروس اند ثريت بروتكشن، تدخل هنا في مانج سيتنجز وبتيجي هنا في الريال تايم بروتكشن، بدل ما هي اون بتخليها اوف. كده انت قفلت الويندوز ديفندر بتاع او الويندوز ديفندر بتاع الويندوز بتاعك. تمام كده خلصنا الخطوه الاولى. نرجع بقى لصفحه التحميل تاني ونحاول نحمل البرنامج تاني. هنعمل ريفريش لصفحه التحميل وندوس على داونلود تاني. نزل البرنامج خير وبركه، ما نزلش البرنامج وظهرت لنا رساله جديده زي اللي هتشوفها دلوقتي كده. هنخش بقى على الخطوه رقم 2. هنشوف دلوقتي الرساله تظهر لنا. دلوقتي البرنامج بيعمل داونلود اهو. بعد ما خلص ظهر لي كده رساله تحت بيقول لي ايه؟ بيقول لي ان البرنامج ده از دينجرس وكروم هاز بلوكد، يعني كروم وقفه. طيب نحل المشكله دي ازاي؟ مفيش هنا اوبشن تاني ان انا انزل بيه البرنامج، وديسكارد يعني بلغيه. هعمل ايه؟ وانا فاتح بقى صفحه المتصفح كده قدامي، هاجي على الكيبورد وادوس على زرار كنترول وفي نفس الوقت زرار جي، الاتنين مع بعض هيفتحوا لي صفحه الداونلودز اللي هي الصفحه دي. طيب مش عارف تجيبها من زرار كنترول وزرار جي، هتيجي هنا على الثلاث نقط دول كده وهتدوس على داونلودز اهي. تمام، هتفتح لي الصفحه دي كده قدامي. هاجي هنا اهو الملف اللي كنت بحمله اهو، واقول له كيب دينجرس فايل واقول له كيب ان واي. كده خلاص البرنامج نزل على جهازي. لو رحت هنا في الداونلودز هلاقيه موجود اهو، هو ده برنامج التفعيل اللي انا كنت بحمله من شويه. تمام كده خلصنا. ما تنساش بقى بعد ما خلصت ترجع تاني وتشغل برنامج الانتي فيروس عندك من هنا برضو كده، وتك عليه كليك يمين وترجع تاني تعمل له انيبل للبروتكشن بتاع برنامج الانتي فيروس. او لو ما عندكش برنامج الانتي فيروس ما تنساش ترجع الحمايه بتاعه الويندوز ديفندر. زي ما قلنا هتدخل هنا في السيرش تكتب ويندوز ديفندر، هتجي لك طبعا الشاشه دي، هتيجي هنا على الريال تايم بروتكشن وترجعه اون وتقول له هنا يس. ما تنساش يا جماعه ضروري جدا ترجع تاني برنامج الانتي فيروس وبرنامج ويندوز ديفندر عشان لازم الانتي فيروس يكون شغال. احنا بنوقفه بس في وقت تحميل التفعيل ووقت تسطيب التفعيل. بعد ما نخلص ضروري جدا نرجع الحمايه زي ما كانت ونرجع الانتي فيروس زي ما كان. وبكده يكون درس النهارده انتهى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.